السلام عليكم، معكم شركة زياني للاستيراد والتصدير. المقر تاعها اللي يجي في بوسكين، وعندنا مقر اخر كالعادة يجي في عين رنات في المطار تاع سطيف. انا نقدم لكم الماشينه هذه تاع الكرتون اللي تكون les cartons، ال boîte ال boîte صغير كبير، اي boîte تكوليه، خاصة تاع les pièces détachées ولا تاع la pharmacie ولا تاع l'alimentation. الطول تاع ال boîte والطول تاع ال boîte اللي تقدر تكوليه من 8 سنتيم حتى 30 سنتيم، والعرض من 4 سنتيم حتى 20 سنتيم، والاعلى من 2 سنتيم ل 10 سنتيم. هذا تاع ال boîte، وتكولي على deux les côtés، تحب تكولي deux côtés، تحب côté فريد كما تحب، قاعد مسكر من côté تحب تكولي من côté فريد، تحب من deux côtés. ال collage تاعو راه صحيح، ما يتفتحش حتى تقطعو كي تكولا. ال capacité تاعها طيح من 40 حتى 60 حبه في الدقيقة تاع ال boîte. اللي يحب ال voltage تاعها راه 220 فولت، واللي يحب يجي يشوف ولا وكاين فيديو ثم وكاين نوامر تاع التليفون ثم، اللي يحب يفيريفي ثم كيف تخدم يفيريفي، اللي يحب يجي يجيب ال produit تاعو نسيلو هنا sur place، نسيلو هنا ال produit تاعو، والسعر في متناول الجميع، سما السعر مليح تاعها، هاي semi-automatique. وكاين سلعه اخرى، كاين كيما نقولوا هنا les flopaks، كاين les fordeuses، كاين les conditionneuses، كاين les remplisseuses. عندنا سلعه كاينه، وكاين اللي حاب يجي اهلا وسهلا به، سواء ليا في la zone ولا يحب يجي لنا الحانوت. كاين les datteurs وكل les modèles كامل، كاينه سلعه، اللي حاب يجي متوفرة، اللي حاب يجي يتفضل اهلا وسهلا به، واللي حاب يتصل بالتليفون يتصل بالهاتف رانا معاه واي وقت. المهم وقت الخدمة من 8 تاع الصباح ل 4 تاع العشية رانا toujours contact مع الناس، اللي حاب يجي، اللي حاب يتصل، اللي حاب يستفسر نفهموه. والسلام عليكم ويعطيكم الصحة. عزي إيماني لفظي قرآني، عزي إيماني لفظي قرآني، وسلوكي أدب رب رباني، وسلوكي أدب رب رباني. الصدق شعاري في كل أموري، لا يرضى أبدا بالزور ضميري. الصدق شعاري في كل أموري.